السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى نلقاكم لا فيديو ديال اليوم بخير وعلى خير وباحسن الاحوال ان شاء الله. نبداو بالصلاه على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالم انك سامع مجيد. القصه ديال اليوم اخوتي مؤثره، ما يتقبلها لا القلب ولا العقل. نبدا لكم. هاد القصه هذه كتعلق بواحد السيد خدام في مستودع الاموات، يعني في داك الفريقو اللي كيديروا فيه الاموات حتى يتغسلوا ويتدفنوا وهذا. عساس تما. شي عيالات شي مشعوذات كانوا ساكنين في واحد البلاصه. المهم ما خلاو معاهم الناس شي حيله باش يحبسوا ديك الشعوذه او اللي يرحلوا. جاوهم بالخير، جاوهم بالجميل، جاوهم بالحزاره، جاوهم بالمضاربه، جاوهم بالمخزن، جاوهم يعني ما خلاو معاهم حل. جمعوا لاكارطات ديال الجيران كاملين ومشاو شكاو بهم، وانما هاد العيالات هادو حلفوا ما يتراجعوا على هاد الحرفه ديالهم هما. المهم، واحد النهار مشاو للسبيطار، كانت واحد السيده مريضه، مشاو للسبيطار تلاقاو مع العساس ديال مستودع الاموات كيعرفوه. قالوا لي اش انت خدام هنايا وهذا؟ قال لهم ايه. قالوا ليه بشحال؟ قال لهم الثمن باش كان خدام. قالوا ليه اشنو بان ليك الا دبرنا ليك في واحد الخدمه وغتشد فيها واحد الرابيل، يقدر يكون كتر من داكشي اللي كتشد هنا. هنا كتخدم شهر كامل وانت كتشد هاد المبلغ هذا، ولكن حنا دبرنا لك واحد الخدمه في دقيقه تشد هاد المبلغ هذا. حلال عليك. قال لهم ما كاينه شي خدمه اللي تقدر تشد فيه هاد المبلغ اللي عرضوا عليه. وهو قالت يعني وانا قالت ما يمكنش تعطوني هاد المبلغ. قالت ليه ايه نقدروا. قال لها اتي لي بهذا العمل شنو هو. قالت ليه العمل هو ان احنا غنبقاو نجيبو وقت ما مات شي واحد في السبيطار، يعني ودار في سميتو في الفريغو، يعني غادي تعيط لينا حنايا، غتعلمنا حنا غنجيبو كسكسو وغادي نمسوه غير بيدين داك الميت وغادي نعطيوك داك المبلغ. المهم خدام هاد السيد قبل هاد القضيه وخدام مع هاد العيالات مده طويله وهما كيمارسوا نفس القضيه. كل مره كيموت شي واحد كيعيط ليهم. دري صغير بثمنه، المراه بثمنها، اللي مضروب بالقصيده، اللي مات يعني بالقصيده بثمنه، اللي مات موت الله بثمن. كل واحد دايرين ليه المبلغ اللي غادي يشد الى عيط ليهم الا كانت. فهمتوني؟ كل موتة ماشي موتة بحال اللي مات بالقصيده بوحدو واللي مات موت الله بوحدو، اللي باقي صغير ومات، يعني هما وصفوا ليه الناس اللي علاش كيقلبوا. شي يهزوا ليه الدم ديال راسو، شي يهزوا ليه، ولكن هما مركزين على ديك القضيه ديال داك كسكسو. تا هو ديما ملي كيمشيو كيديو داك شويه ديال الكسكسو وكيشدوا اللي كيكون هذاك عس كيعيط لهم بالليل وكيكون عس، كيدخلوه هما جوجات كيمسوا وحده كتهز هذيك البارتيه فاش دايرين كسكسو، والاخرى كتشد اليدين ديال الميت وكتحرك بهم داك الطعام. انا مجرد انني كنوصف لكم كيفاش كيديروا والشعر وقف في راسي، لان لا حول ولا قوه الا بالله. كيديروا هاد القضيه، كيعطيوه داك المبلغ اللي داروا معاه وكيمشيو. ديما مده وزمن لحقت واحد الوقت هذاك السيد كان غادي يتحول من بلاصتو، يعني سالت الكونطرا اللي دايره معاه المستشفى. بغى يمشي. المهم العيالات خاصهم اللي يخدم معاهم. النهار اللي جا السيد اللي جابته سميتها جابوه لوزاره الصحه تما باش يخدم فيه، وصل هذاك السيد اللي مشى ودار ليه، كان وسيط بين هادوك العيالات وبين السيد اللي دخل جديد. قال لي اودي انا كنت خدام هنا وراه هالمبلغ اللي كنت كنشد وهالمبلغ اللي كنت كنشد، ولكن الا بغيتي واحد المبلغ اللي انت غتعيش به مخير، انا راه درت به الطوموبيل ودرت به مسائل ودرت به. فرح هذاك السيد حيت فعلا المبلغ اللي كان كيشد يعني ما كانش قادو في مسائل ديالو كامله.
شنو هذا المبلغ؟ قال ليه اودي راه هاي كيجيو شي عيالات راه كنت انا خدام معاهم، غادي يبقاو يجيو، غادي تبقى تعطيهم، تخليهم تاع الستة يدخل شي واحد، يكون شي حد شي شخص مات، وغادي كل واحد راه غيعطيوك عليه ثمنه، راه كل واحد بثمنه ماشي كلهم بنفس الثمن، وغادي تعيط ليهم غيجيو غيقضيو هما غرضهم، راه ما يخليو حتى شي اثر، غيقضيو غرضهم وغيعطيوك القد والقد، والموتى الفلانيه القد والقد عطاه هو الاثمنه كاع كل واحد بثمنه. هذاك الراجل باغي دوك الفلوس وانما ما بغاش يبيع ضميره. اشنو غادي يدير؟ قال ليه لا، قال له ودي انا ما بغيتش نبيع ضميري، والناس ميتين ومازال نبيع فيهم ونشري، ما نقدرش، قلبي ما يقدرش. قال ليه لا، قال ليه خاصك تخدم معاهم، راه جاو عنده هذوك العيالات، قال لهم راه السيد ما بغاش وجاو عنده، طلبوه ورغبوه، قالوا ليه والو، انت راه ما غيخسر لك والو، وما كاينش شي حاجه اللي غتقيسك، حنا راه عارفين الخدمه ديالنا كنتقنوها، ما تخاف حتى شي حاجه. المهم قال لهم سيروا تنفكر، سيروا تنفكر. قالت ليه وحده شوف تما ما فيه بغيتي ما بغيتي، غير الا بغيتي تقضينا الغرض كما السيد اللي كان هنا راه كنا مبرعينه، راه كنعطيوه الفلوس كنتهلاو فيه، مرحبا. ما بغيتيش راك غادي تفرق مع هاد الخدمه، وغتفرق مع ولادك، وغتفرق مع عقلك، حنا راه نقدروا نديروا لك شي حاجه ما باقيش عقل على راسك، غير اللي بغيتي. ملي هدوه قال لهم تنفكر، قال لهم واحد المده وغادي نرد لكم، غنرد عليكم الخبر. مشى النهار ملي خرج من الخدمه، مشى عند واحد صاحبو للقهوه، جالسين كيتقهواو، قال ليه هاد هو غير كيفكر، غير كيفكر اشنو باش غيفك المشكل. قال لي صاحبو هي انت ماشي نورمال، ماشي هكا كنقعدو، ماشي هكا كنجمعو، انت عندك شي مشكل مع ولادك ولا؟ قال لي لا ما عندي حتى مشكل. لا، قال لي شوف صاحبي، الا كنتي غتخبي عليا انت راه يعني حنا ماشي صحبه، هذه راه ماشي الصحبه الحقيقيه، الصاحب هو اللي يحكي لك مشاكله وتعاونوا، وحتى انا وكذلك الا عندي شي حاجه غنحكيها لك، انا ما كنخبي عليك والو. قال لي تعطيني عهد الله الا قلت لك شنو كاين ما يخرجش مع فمك، تستر عليا وتعطيني شي فكره اللي غادي تنفعني. عهدوا هذاك السيد، قال لي هي ما غتخرجش هاد الهضره من فمي، والا كانت شي مساعده وكنت قادر بها نساعدك. قال لي ودي هالمشكل فاش طاحت جاو شي عيالات، وها اشنو كاين اشنو كاين، كيفاش غادي نفك القضيه، وانا عندي يا اما غنقضي هاد الغرض هذا ونسكت، يا اما غنفقد خدمه وغنفقد عقلي وغنفقد ولادي، يعني غنتشرد في الشوارع. قال لي صاحبو فعلا هذه ورطه كبيره فاش تحتي. اشنو عرفك على هاد العيالات؟ قال ليه عرفني عليهم السيد اللي كان تما، هو اللي كان وسيط، حيت هو ملي تحول العيالات خصهم السيد اللي كيعطيهم الامانه خصهم يكملوا الخدمه ديالهم. اشنو غادي يديروا؟ قال ليه عرفتي ما دير واحد الحل اللي عندك باش نعتق حياتك وحياه ناس اخرين وحتى الناس اللي ميتين. قال لي حيت الا قلت لك ناس اخرين هما الناس اللي غتجيب لهم هاد السيده داك الطعام وغتعطيه لهم، الله اعلم مساكن اش من معيشه وكيفاش غادي يعيشوا حياتهم، فين غادي يتجتفوا، فين غادي يعني يتجلاو، لان غيتشردوا بهذاك السحر وداكشي اللي غادي يكون في داك الطعام اللي جاي، حيت هما ما كيجيبوه الا بان كاين عليه الضموند، يعني كاينين الناس اللي كيجيو يقلبوا عليه. قال لي شنو هي هاد الفكره؟ قال لي كاينه واحد الفكره غنعيشوا بها انا وياك وغنعيشوا بخير وما بعناش ضميرنا. اشنا هي الفكره؟ قال لي غادي نبقى انا العشيه الوقت اللي طلبوا لك الامانه انا غادي نجي عندك وغنولي انا محيد حوايجي وغادي دخلني للفريغو، وفي الوقت اللي هما وصلوا للسبيطار وغادي تدخلهم عليا غيجيو غندير انا بحال الا مت، وغيهزوا يديا وغيحركوا بيداك السكسو وغيخرجوا. مريضنا ما عنده باس، ما جبدناش شي ميت نبيعو فيه ونشريو ونديو ذنوبو. وتاني حاجه انت ما يعني غادي تكون من ديك الناحيه تهنيتي انهم ما غيديروا لك حتى حاجه. والحاجه الثالثه اننا غنستافدوا بجوج، اللي شديتيه نقسموه. قال لي هذاك وعليها. فعلا هذاك السيد وقت ما صوناو عليه دوك العيالات كيقول ليه مضرا واش كاينه شي حاجه، كيقول لهم كاينه الوقت اللي كتكون واجده، كيقول لهم اجيو راه الامانه راها كاينه كل جثه بثمنها. وقت ما جا اشنو وقت ما جاو هذوك العيالات كيدخلوا، هذاك العساس مول سميتو كيعس الاخر
كيدخل الفريغو كيتغطى كيدير بحال الا كان ميت. المهم كيصاوبوا داك الطعام، يشدو يديه يحركوا به داك الطعام كيمشيو هكاك. اشنو كيدير العساس اللي هو مقابل المستودع؟ اشنو كيدير؟ كيعمر التليفون على سميتو باش ما يتخنقش السيد اللي في الصندوق اللي في الفريغو، والحاجه ثانيه باش ما يحصلوش كيعمر التليفون، وغير كيقرب كيدير ديك الوقيته فاش غادي يحدهم غيمسوا داك الكسكسو وغادي يصوني التليفون. كيصوني التليفون كيقول يلا كيمسوا داك الطعام بيدين داك الميت، كيقول لهم يلا يلا المدير راه كيصوني عليا، راه ياك ما شافنا شي حد. بهذه الطريقه كيفكر راسو. المهم شدوا الفلوس، المره الاولى المره الثانيه نفس الشيء. واحد النهار هي تقول لي هذيك واحد الشيطانه فيهم الثانيه قالت لها اجي نقول لك، حنا كنمشيو كل مره كنعطيو الزباله ديال الفلوس، علاش ما نوفروا هاد الفلوس تبقى لينا وحنا غنمشيو نقضيو الغرض واحد الليله، وحنا راه عندنا الفريغو في الدار نقضيو به الغرض وما احتاجينه. قالت لها الاخرى اشنو هي الفكره ديالك؟ قالت لها غادي نمشيو وغادي نقطعوا واحد اليد ديال هذاك الميت وغنجيبوها للدار، انا غندير الطعام بهذاك الميت، وانتي غتشدي العساس غتلهيه وغادي غنقطع عليه واحد اليد، غنطوب الطعام وغنقطع عليه واحد اليد وغنجيبها معايا، ووقت ما بغينا الطعام غادي نصاوبو غير في دارنا عندنا الفريكو غنحطو فيه هذيك اليد نبقاو نخدمو بها ديما، هذاك الشيء اللي كامل كنعطيوه راه غيبقى لينا غير حنا بوحدنا. قالت لها هذيك الشيطانه الاخرى مرحبا المشعوذه الاخرى، قالت لها فكره هائله. مشاو عند السيد بدلا باش يصاوبوا داك الطعام كما الطبيعه ويخرجوا، لا جاو ملي دخلوا بحال هكا وصلوا عند السيد، حلت هذاك عاس العساس راه عاس على الباب وعاس على برا. دخلوا قالت ليها وحده، قالت الثانيه قالت لها شوفي انت سيري لاهي العساس وهذاك اللي حاسو اللي داير راسو ميت كيسمع، قالت ليها سيري انت لاهي العساس وانا راه غادي نقطع عليه يديه وغادي نديرها مع كسكسو هو سمعهم داك اللي داير انه هو الميت، سمعهم عرف يدو مشات صافي. قالت لها سيري لهيه تنقطع عليه يدو نديرها هنا باش كما قلنا صافي. رجعت السيده الاخرى اللي الشيطانه الاخرى حاشا ان تكون سيده، رجعت عند العساس وقفات معاه بقات كتهضر معاه. هذاك ما بقاش نورمال اللي هو داير راسو ميت، صافي ولا خايب حركات بداك بيديه الطعام بحال هكا. شدات يلا جبدات الموس من تحت باطها فاش كانت مخبياه، جبدات الموس باش تقطع عليه يديه هو يشد في يديها، غوتات بقى شاد فيها جاب باش ينوض من المجر. هي صحاب ليها صراحه واش هو ميت واش الميت اللي ناض. ديك الشده اللي شد فيها غوتات وطاحت، وقعت ليها سكته قلبيه ولا شنو، الانفجار اللي وقع في الذات ديالها وطفات ماتت. الاخرى ملي سمعت العياط وتلفتت لعند السيده اللي شد فيها الميت كتغوت وكتجري. الاخر حيت ناض من المجر ديال الفريغو، ناض ووقف وكان لابس غير سميتو غير هذا غير الشورت وداير عليه صاحبو ليزار. قالوا صافي هذا الميت وقف. تصدموا العساس تصدم حيت غادي يتفضح. السيده هذيك كيما شد فيها السيد طفات، هذيك الشيطانه حاشا ان تكون سيده، هذيك الشيطانه ملي شد فيها السيد اللي كان هو داير راسو ميت طفات ماتت. الاخرى كتغوت وكتجري في السبيطارات ما بقاتش عارفه شنو كدير، حتى لحقات كدور في السبيطار كدور وكتغوت وخارجين الناس دوك اللي عندهم المرضى في السبيطار وخرجوا الاطباء وخرجوا الفرملياش. هادشي كتغوت تتجبدات طاحت، وقعت ليها تايه وقعت ليها سكته قلبيه ولا وقعت ماتت. اشنو غيبقى في الورطه؟ غادي يبقى العساس وصاحبه. اشنو كاين حيت صافي يعني تدخلوا دوك العساسه ديال السبيطار ودخلوا الناس صافي عمر السبيطار. اشنو كاين؟ عيطوا للمخزن. اشنو غادي يلقاو؟ بان السيد راه كيجيب هاد المشعوذات، راه كيصاوبوا الطعام بيدين الميت وكيديوه داك الطعام كيسحروا به العباد الله كيديروا به التشعوذ. السيد قال لهم ودي انا راه هاد الشيء راه ما كنديروش، راه شنو راه صاحبي اللي جبت. ملي زيروا البوليس قال لهم راه صاحبي اللي جبت
وكندير هاد الخدمه هادي حيت عاود ليهم القصه من الاول. قال لهم اودي راه الا ملي قلت لهم لا قالوا غيسطيوني انا وغادي يفرتكوا العائله ديالي وغادي يشردوني ويفرقوني على الخدمه ديالي. وانا نتقبل القضيه واتفقت معهم، وانما ما كنستعملش الموتى. انا هذا صاحبي، وملي حكيت ليه القصه في القهوه قلت له ودي شنو وقع انا مشيت فيها. قال لي انا غادي نخدم معك. اولا ما غاديش مازال يتأذوا الناس، حيت الا جا هذاك هو اللي كيمص داك الطعام يعني هو ماشي ميت، يعني الناس اللي غادي يمشي لهم داك الطعام باش ياكلوه او لا علم الله شنو غيديروا به، يعني ما غيأثر عليهم بوالو، حيت اصلا السيد اللي مسو ما ميتش. هادشي علاش تفاهمنا ودرنا هاد الخطه هادي، وشحال من مره خدمنا بها، ولكن هاد المره ما كانوش معولين يديو غير يمس غير الطعام، كانوا معولين يدو يقطعوا ليه يدو ويديوها. ملي عاقبهم السيد سمعهم غوت وشد ملي جبدات الموس شد في يديها، وها اللي وقع الكارثه اللي وقعت هي هذه. يعني مشاو فيها دوك المشعوذات دوك الشياطينات بجوجات ماتوا تما. ملي مشاو هاد الرجاله مشاو داهم المخزن فعلا هما تعاقبوا ودخلوا السجن، ولكن كما كانت القضيه خفيف الذنب ديالهم على ديال هاد الشويطنات هادو ديال هاد العيالات، حيت كما كانوا غادي يكونوا عتقوا واحد الفئه كثيره من الناس اللي كان غادي تمشي لهم داك سميتو داك الضمون ديال داك السكسو. يعني علم الله واش داخل الوطن او لا خارج الوطن او لا علم الله فين غادي يمشي داك السكسو ديال كل ميت. وقت ما دخل شي حد كيجيو هما يديو داك السكسو، تقول غير كيصدروه للدول ديال برا. المهم تشدوا هادوك ماتوا، العيالات ماتوا، تفرشت القضيه. صدر ربي كما قال في القرآن ديال العظيم إن الله يمهل ولا يهمل. ربي فضحهم، حيت اخوتي غنقولوا حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، حيت اخوتي هادشي اللي كتشوفوا كلشي في الشوارع متشردين ماشي بخاطرهم، وماشي غير حيت بابا ضرب مع ماما وخرجت، او لا بابا قال لي تبقى تدخل بكري وما عجبنيش الحال وخرجت. لا خوتي كاين السحر، وكلنا عليهم الله. خرجوا على اولادنا وخرجوا على خوتنا المسلمين وخرجوا على خواتاتنا المسلمات. كتشوف البنات ورده وكتلقاها ما عاقلاش مسكينه فين كانت ولا منين جايه. لهذا القصه ديال اليوم مؤثره جدا وما كيتقبلها لا العقل لا القلب. كنعاود لكم والشعر كيوقف في قلبي في راسي، وكنتعجب انا لهادو اللي عنده عطاهم الله داك القلب القاسح لديك الدرجه انها تمشي تمس الميت. راه لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. باش تمشي تمس الميت حنا كنسمعوه اللي وكان يعني كنتهشروا وكان نوليو في واحد الحاله يرثى لها، وهادو عندهم داك القلب حجره. حسبي الله ونعم الوكيل. هاد القصه للعبره لهاد الكهانه، هاد السحاره، هاد المشعوذين. راه حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. راكم خرجتوا على المجتمع، كانكم خرجتوا على المجتمع. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق. راو حتى هاد الناس اللي كيمشيو عندهم راكم حتى نتوما منهم، حتى نتوما راكم سحاره وكهانه. دابا انك كتمشي كتقول لك غدير القبول، اش من قبول؟ اللي بغا يدير القبول يديروا راسو، يدوز عند المصحف او ها القبول. الا قلتي لي قراي القران قال لك لا بذكر الله تطمئن القلوب. خلاصه الامر مبقاش عندنا ما نقولوا، حيت الا هضر القران صافي. قال لك الا حضر الماء كيغيب التيمم. ما بقاش ماش غادي دير لك السحاره. كون عندها ما دير، ما تبقاش تسنى 20 درهم ديالك او لا 40 درهم ديالك او لا 20,000 ريال ديالك او لا 40,000 ريال ديالك. نقولوا 100 ديالك تقلعيها انت لولادك وتقلعيها المصروف ديالك وتقلعيها لراسك باش تمشي تحطيها ليها هي وما كتبانش عليها. راه ما عمرك لقيتي شي ساحر مقفرها، راه والو. الحرام في الحرام وكيدير الحرام الاخر.
لهذا القصه ديال اليوم تكون عبره للناس، ويردوا البال من هذا الشيء، حيت هذا الشيء راه ولا مشيع في اي بلاصه. وكنقول لكم اخوتي تحياتي لكم كبيره، الخوتي المغاربه داخل الوطن وخارج الوطن، الخوتي كاع اللي كيتفرجوا فيا، المتبعين ديالي كاع والمتتبعات، تحيه كبيره لكم، والله يحفظكم ليا. وكنتمنى ما تنساونيش من لي لايكات ديالكم واشتراكات، راه ان هذا الشيء باش كتحفزوني انني نزيد نعطي اكثر، وانني نزيد نتقدم في سميتو ديالي في القصص ديالي، ونزيد نعطي. وكنتمنى نكون عند حسن الظن خوتي وخواتاتي كاملين. بارك الله عليكم والله ينوركم، وتحياتي لكم كبيره من عند امينه. الله يحفظكم ليا، والى الفيديو القادم ان شاء الله باذن الله. شكرا، الله يحفظكم ليا كاملين يا رب العالمين.